خبرك هذيك البنت شحال من واحد كتعجبو، بنادم متزوج مراتو كيتبعها. هذا هو الجواب الصادم اللي سمعت من واحد السيد معانا في الخدمة، مني شافني كيفاش كنتعامل مع واحد التيتيزه معانا. باقي كنعقل فاش كنكونوا مجموعين حنا الدراري في الخدمة، وكيشوفوني كيفاش كنتصرف مع البنات اللي معانا، وخصوصا هذيك البنت الزوينة اللي كلشي كيكراشي عليها. علاش كدير ليها؟ علاش كتعايرها؟ علاش ما كتعاملش معاها مزيان؟ علاش؟ حتى ان شي وحدين كيجيو عندي كيقولوا لي حشومه عليك ما تقولش ليا هكاك، وهي كتسمع باش زعما يتسمى هاز ليها الهم، مهم وراه مهمة بالنسبة ليه. وهذه هي اللي ما خصكش دير، ديما كون اناني، ماشي شغلك باش كتحس. مع العلم الغد ليه كترجع تدوي معايا وهو لا، لدرجة كانوا بزاف كيحقدوا عليا. السبب والله ما عرفنا السبب. لا بيني وبينكم كنت عارف شنو هو السبب. دابا عارفك باللي ربخت لك دماغك، ولكن غصبر غنشرح لك كلشي. اول حاجة، البنت ما عزيزش عليها اللي كيتعنب عليها ومكبر ليها السن. علاش؟ بكل بساطة حيتاش كاع الدراري بحال بحال، كلشي جيعان ومقطوع، وكيشوف البنت بحال ما عرف شنو شاف، يعاونها يهز ليها الصاك على ديك البنت اللي دويت عليها في الاول. الصراحة انا ما كانش في خباري واش كلشي باغيها. النهار الاول ما حاشيتهاش ليها، واحسن حاجة ما كنتش عارف، حيتاش كون كنت عارف نعطيها قيمة. وباش نكونوا واضحين راه ما خصكش تحاشيها لحتى شي بنت كيف ما كان النوع ديالها. صافي من الاخر كنت كنتصرف معاها عادي وما على باليش بيها كاع. مع داز واحد الايام اكتشفت بلي بصح وليت كنعجبها، وكتشوف غير امتى ندوي معاها. والله الدراري ما كنكذب عليكم، حتى واحد البنت تما كنت كندوي معاها عاقت بيها، قالت لي شكيت باللي فلانه مزعوطه فيك. قلت لها باش عرفتيها؟ زعما ضرني راسي بغيت نعرف حتى انا. قلت لها واش قالها لك شي واحد؟ قالت لي والله ما قالها لي شي واحد. باش كنقول لكم راه كاع البنات راه عندهم نفس الطريقة ديال التفكير، كل ما كانوش عارفين بعضياتهم ما غاديش تعاق بيها. ودابا ندوزو لتاني حاجة، ديما وصل البنت باللي انت احسن منها، واخا انت يا راس مالك هو هذيك الثقة نيت. لدرجة والله الدراري ما كنكذب عليكم، شي وحدين كيكونوا كيكراشيو على شي بنت، انا كنجي موراهم كنتعاشر معاها وهما باقيين غير في بلاصتهم غير بسبب هاد القضية. الطريقة باش كنتصرف معاها، مثلا كتقول لي انا راه عندي الاجازة وقاريه وما الى ذلك، كنبقى عاقل انا على هاد اللعيبة. فاش مرة اخرى كدير شي غلط كنقول لها يا ودي على القراية، هادي هي الاجازة على ال PC ما عرفتيش شحال ليك، بحال هذاك ال plan اللي كيدير لك باك فاش كدير شي خطا بحال هكا. ولكن حاول تقولها وانت كضحك ماشي معصب وباغي داز. هي هنا كتبدا تقول كيفاش هاد خونا هذا، كيفاش هاد خونا قال لي هاد الهضرة، هو واش هو احسن من هادو كامل؟ وهنا كتبقى تحلل وتفكر فيك وبالضبط هادشي اللي باغيين. ملي كتبقى تفكر فيك البنت automatiquement كطيح، وهداك خونا اللي كيلحس ليها الكابا باقي كيقول شنو كدير لي، ما كتعامليهاش مزيان، كيبقى مرون مع راسو. ها هو بدا يعايرها تاني، كيحسب ليه هو، ولكن انت في الحقيقة راك غير شاد فيها وخارقه معاها. تبقى هكا لدرجة كتبغي غير امتى تقول ليها عطيني نمرتك نديرو شي خريجة باش تكتشف اكثر. وهذا ما كان الدراري، بحال الموضوع طويل لكن غادي نخليه حتى الفيديوهات الاخرين ونشرح لك كل نقطة بوحديتها. باقي ما اشتركتيش دير اشتراك وشد بلاصتك معنا باش ما تكونش من داك النوع الثاني. دير شي j'aime وشي commentaire باش تحفزني نزيد نعطيك اكثر، وتهلا.